السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنلخص انمي هجوم العمالقة او اتاك اون تايتن. ويلا قبل ما نبدأ انزل حط لايك واشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش وفعل زر الجرس. قبل 100 سنة ظهر عدو جديد للبشرية وهو العمالقة. كان فرق القوة ما بينهم وما بين البشر كبير جدا، كانوا بياكلوا البشر، كان خلاص البشر هيتجردوا. واخر مجموعة من البشر بنوا 3 اسوار وهما سور ماريا وروز وسينا، وعاشوا لمدة قرن في حماية الاسوار ديت. وده ايرين، واد غلبان بيعيط كل شويه، كان عايش في منطقه سور ماريا وكان نفسه ينضم لقوات الاستكشاف اللي بيستكشفوا مكان بره السور، وكان معجب جدا بيهم. لكن الفرق دي كل مره كانوا بيخرجوا فيها كان بيتعمل معاهم الجلاشه والعمالقه بيحط عليهم. وفي يوم من الايام تحديدا سنه 845 ظهر عملاق ضخم كان اطول من السور، وهبد البوابه رجل طيرها وعمل فتحه كبيره في السور واختفى. والعمالقه دخلوا وبداوا ياكلوا الناس زي التسالي، ويبدأ الناس كلها تهرب ناحية سور روز اللي هو تقريبا خط الدفاع التاني للبشرية. والواد ايرون الغلبان يجري ناحية البيت عشان يشوف امه، ولكن لما راح لقى البيت واقع عليها وحاول ينقذها هو وميكاسا ولكن معرفش. وجه هاينز ودوت واحد من حراس السور وخده هو وميكاسا وهربوا. وهم بيهربوا شاف ايرون العملاق المبتسم دوت وهو بياكل امه، كان مصدوم جدا. بعد لما ركبوا السفينة عشان يهربوا جه عملاق مدرع وكسر البوابة التانية لسور ماريا، وساعتها تعهد ايرون اللي هيقضي على كل العمالقه، وكل سكان سور ماريا هربوا لسور روز. والحكومه عشان تتفادى المجاعه اللي هتحصل بسبب كتر عدد السكان خلوا اللاجئين يشتغلوا استصلاح الاراضي الزراعيه علشان يزودوا الانتاج. ولكن الخطه ديت ما نفعتش وفشلت، وعشان كده قررت الحكومه تضحي ب 250 الف فرد واللي تقريبا ربع من البشريه وتبعتهم يحاربوا العمالقه بحجه استرجاع سور ماريا. ولكن ما نجاش منهم الا 200 فرد بس، وبكده خففوا المجاعه شويه. مات جد ارمن في التضحيه ديت، وقرروا الثلاثه ينضموا للطلاب العسكريين علشان يحاربوا العمالقه. وتاني سنه انضموا للجيش، والقائد قال لهم انتوا شويه مواشر للعمالقه مفيش منكم فايده، ولكننا هنقضي 3 سنين في تدريبكم. بعد ال3 سنين دول هنشوف اذا كنتوا هتبقوا اكل للعمالقه ولا هتقضوا عليهم وتبقوا دروع للبشريه. وهناك قرر يتعرف على مجموعه من الطلاب، منهم ساشا وبرتورت وراينر وكوني وجاي. وواجه ايرون مشكله في تدريبه في الاول بسبب مشكله في حزامه، ولكن قدر يكمل. واخيرا بعد 3 سنين جه يوم التخرج، المفروض ايرون ينضم لواحده من 3 قوات. الاولى هي الحماة وهم دول اللي بيتمركزوا على السور وبيدافعوا عنه، والثانيه هي القوات الاستكشافيه ودول اللي بيحاربوا العمالقه بره السور، والثالثه هي الشرطه العسكريه واول 10 بس هم اللي يقدروا ينضموا للشرطه العسكريه. وترتيب ايرين كان الخامس على الدفعه وميكاسا كانت الاولى. وقرر ايرين وميكاسا وارمين انهم ينضموا للكتائب الاستكشافيه عشان يقدروا يحاربوا العمالقه. وأول يوم تخرجه بعد 5 سنين من تدمير سور ماريا كان ايرين وزمايله بينظفوا المدافع فوق السور، وظهر العملاق الضخم للمرة التانية وهبط بوابة تروست رجل طيارها. وحاول ايرين وزمايله انهم يحاربوا العملاق، ولكن فجأة العملاق اختفى. والقائد المجنون دوت بدأ يوزع الجنود، وخلى فرقة الحماة في الخط الأول والطلاب في الخط التاني والنخبة في الخط التالت. والخط الاول كان اتعمل منه بطاطس محمره وهما بيتكلموا. ودي شويه معلومات عن العمالقه، ان ذكائهم محدود جدا وما بيملكوش اعضاء تناسليه ولا جهاز هضمي وما بيهتموش غير باكل البشر. مهما دمرت في جسمهم مش هيموتوا وبيتجددوا، ونقطه ضعفهم هي المنطقه خلف الرقبه. وبدا ايرون وفرقته بالهجوم، ولكن العمالقه عملوا منهم بطاطس محمره. وفي اللحظه اللي بيتاكل فيها ارمين بيروح ايرون عشان ينقذه ويرميه بره بق العملاق ويتبلع هو مكانه. تتألق ميكاسا في قتل العملاق اللي كان بيهجم على المدنيين، وتفتكر اليوم اللي مات فيها بابا وامها، والوقت اللي انقذها فيه ايرين وقتل الاثنين اللي قتلوا اهلها، وهي قتلت الثالث. قوات الدعم وقفت امداد القوات بالغاز اللي بيساعدهم في الحركه ما بين المباني، والقوات استسلموا للموت لغايه لما جت ميكاسا وسالت ارمن على ايرين وقال لها انه مات. انصدمت جدا ولكنها شجعته وقالت لهم انا اقوى منكم، وقعدت تفخم في نفسها شويه وسابتهم ومشت. كلهم اتشجعوا وراحوا معاه، وقتلت لها عملاقين والغاز خلص منها وراحت وقع، وكان خلاص في عملاق ياكلها. ولكن يتدخل البطل ايرين هنا بعد ما تحول لعملاق وينقذها ويقتل العملاق اللي كان هياكلها، ويبدا يقتل في باقي العمالقه. واقترح ارمن ان هم يستغلوا العملاق اللي بيقتل العمالقه بحيث يبدلوا من الطريق لمخزن الامدادات، ولكن العمالقه كانت ماليه المخزن. واقترح ارمن فكره ان جزء يبقى تمويه والجزء الثاني يقضي على العمالقه، ونجحت الفكره وقدروا يقضوا على العمالقه في المخزن ويملوا انابيب الغاز. والعمالقه اتلموا على ايرين وعملوا معاه الجلاشه، ولكنه قدر يقضي عليهم ووقع وطلع ايرين من العملاق، والكل كان متفاجئ. وجريت ميكاسا عليه وحضنته وفضلت تعيط.
ويفوق ايرين ويلاقي الجيش والقائد المجنون محاصرين ويضربوا عليهم بالمدفع، ولكن ايرين بيتحول تاني ويصد طلقة المدفع وينقذ ارمين وميكاسي. ويحاول ارمين يقنع القائد المجنون ان ايرين ممكن يبقى سلاح للبشرية، ولكن القائد المجنون يبقى عاوز يخلص عليهم برضه. وقبل لما يأمر المدفع انه يضرب عليهم يتدخل ابو شنب الاقرع ويوقفه، ويبدأ ارمين يشرح له خطة لسد الفتحة اللي في السوق، انه ارمين يتحول لعملاق ويشيل الصخرة اللي في وسط المدينة ويروح يقفل بها الجدار. والقائد بيكسس بيعجبه الفكرة وبيبدأوا ينفذوها، ولكن ايرين يفقد السيطرة على العملاق وكان هيقتل ميكاسا، ولكن يخبط نفسه ويقع ويعلنوا ان الخطة فشلت. ويحاول ارمين انه يفوق ايرين او حتى يخرجه من جسم العملاق ويرشق السيف في كتفه، واخيرا بعد محاولات كتير يقدر انه يفوق ايرين. وبدأت العملية ويشيل ايرين الصخرة ويبدأ يروح بقى ناحية البوابة، ولكن العمالقة كلها بتتلم حواليه، ويبدأ القوات انهم يشتتوا انتباه العمالقة علشان يفضوا الطريق لإيرين. بعد موت كتير من القوات يقدر ايرين اخيرا انه يسد البوابة وتنجح العملية، وده كان اول انتصار للبشرية على العمالقة. وقدروا انهم يقضوا على بقية العمالقة الموجودين جوه مدينة بروس عن طريق المدافع المثبتة على السور. وقدروا يقبضوا على عملاقين، واحد بطوله 4 متر والتاني بطوله 7 متر. ويفوق ايرين يلاقي نفسه مقبوض عليه من الشرطة العسكرية، وقدامه الفاي وايرون قائد القوات الاستكشافية. ويقول له ايرون: سمعت ان كابو ابوك في سر العمالقة؟ فيقول له هو ده الكلام اللي قاله له ابوي. ويقول له عاوز انضم للقوات الاستكشافية واقتل اكبر عدد من العمالقة. وده يا جماعة كان ملخص اول 13 حلقة من الموسم الاول من انمي هجوم العمالقة، وهنكمل الباقي في الفيديو الجاي، ورابط الفيديو هتلاقوه في الوصف اول ما ينزل. مع السلامة.